soit la fonction f définie un exercice donc باش نشوفوا بعضنا نتعرضوا له بعضنا قال f de x égale racine x carré plus 1 plus 2x x carré plus 1 نقراو السؤال نتاعنا سؤال بالسؤال. هنا عنده قال étudier la continuité de f en 0, étudier le sens de variation de f sur moins l'infini 0, montrer que f de x égale à 0 admet dans moins 1 0 une expression alpha et que alpha elle est encadrée entre moins 0,5 et moins 0,4. La courbe CG ci-dessous est la représentation graphique d'une fonction g définie sur R. Normalement, elle est définie sur R. Calculer les limites suivantes. A, limite de g rang f de x, limite de f rang g de x et limite de f rang g de x, x tend vers plus infini. Voilà, donc, شوفوا هنا. السؤال الأولاني montrer que pour tout x appartient à 0 plus infini, f de x encadré entre 0, 3x plus 1 sur x carré plus 1. باش نجاوبوا باش نلقاو لونكادرمون هذايا باش نحسبوا اف عطانا انديكاسيون. شو معناتها انديكاسيون؟ معناتها فورمول نجموا نستعملوها باش نلقاو الحصر نتاع اف دو اكس. هاكا قال لكم اون سيبوز كو كيل كو سوا ا اي بي ابارتيان ا بلس راسين كاري دو ا بلس بي اصغر من راسين دو ا بلس راسين دو بي. الفورمول هذه نستعملوها باش نعملوا لونكادرمون تاع اف. دونك دابري لانديكاسيون نعاودو نقراوها كيل كو سوا ا اي بي ابارتيان ا بلس قال لكم راسين دو ا بلس بي اصغر من راسين دو ا بلس راسين دو بي اكس سوبيريور ا 0. في الفورمول هذه باش نعوضوا ا بالاكس كاري فيو اللي هي عدد بوزيتيف اكس كاري والبي باش نعوضوها زاده بال 1 باش نتحصلوا على راسين دي اكس كاري بلس 1 اصغر من راسين دي اكس كاري بلس راسين كاري دو 1. وهكا باش نلقاو انه راسين دو اكس كاري بلس 1 اصغر من اكس خاطر راسين دي اكس كاري هي اكس ومن بعدها راسين دو 1 سي 1. Ensuite, on ajoute 2x de part et d'autre, mais j'ai dit 2x, je نلقاو هنا تولينا 3x plus 1. من بعد نقسم على x carré plus 1 اللي هو ريال بوزيتيف x carré plus 1 c'est un réel بوزيتيف. وهكا f dx تولينا أصغر من 3x plus 1 sur x carré plus 1. فوالا نتعداو ال f dx هذه بتاعنا. f dx هذه قال لكم بينوها اللي انكادري بين 0 و 3x plus 1 sur x carré plus 1 كيلك سوا x appartient à 0 plus infini. صحيح نلقاوها كيما هكا بالضبط معناتها الي اونكادري بين هذوما الزوز. هذه بيناها وهذه بطبيعتها اف دي اكس كان ثبتوا فيها البسط نتاعها بوزيتيف والمقام بوزيتيف دونك هي بوزيتيف. فوالا دونك هكا نلقاو لونكادرمون نتاعنا. هنا قال لنا ديدوير ليميت اف دي اكس وقت اكس تنفير بلس لانفيني. باش نحسبوا ليميت اف بلس لانفيني اكيد باش نستعمل لونكادرمون. هاكا عندنا اف دي اكس بين 0 و 3x plus 1 sur x carré plus 1 elle est encadrée donc نحسبوا ليميت تاع 0 هي 0 ليميت تاع 3x plus 1 sur x carré plus 1 في البلس انفيني تعطينا 0. دونك هكا نقولوا انه ليميت اف لوrsque x تنفير بلس انفيني ايكال 0. باهي هذه كيفاش حسبتها؟ هذه فونكسيون راسيونيل 3x plus 1 sur x carré plus 1 égale limite 3x sur x carré lorsque x tend vers plus infini c'est limite de 3 sur x tend vers plus infini égale à 0. Voilà donc هذه fonction rationnelle plus haut degré plus haut degré بعد نعمل simplification نلقاوها 0. Étudier la continuité de f en 0. Pour étudier la continuité حسب l'expression تاع f كي ترجعوا تلقاو لازم نشوفوا continuité à droite و continuité à gauche. اما قبل كل شيء لازم نحسبوا f de 0. f de 0 هي 1 limite f de x وقت x tend vers 0 plus نعوضوا x ب 0 plus donc باش نلقاوها كيما هكا égale à 1 égale f de 0 f il continue à droite en 0. voilà f il continue à droite en 0 خاطر limite de f de 0 plus هي نفسها f de 0. توا نتعداو نشوفوا continuité de f في 0 moins limite de f في 0 moins نفسها هي égale f1 égale f de 0 donc f il continue à gauche en 0. donc limite de f en 0 plus égale limite de f هنا راهي limite de f في 0 moins نفسها égale f de 0 donc f il continue en 0 donc كيما تشوفوا السؤال هذا troisièmement A قال étudier les variations de f sur moins l'infini 0. c'est-à-dire باش تعمل variation تاع f à l'intervalle moins l'infini 0 إذا normalement نحسبوا f prime de x quel que soit x appartient à moins l'infini 0 ناخذ l'expression الصحيحه نتاع f f prime de x تعطيكم 3x carré plus 2 donc c'est strictement positif quel que soit x appartient à moins l'infini 0. donc f تكون strictement croissante sur moins l'infini 0 خاطر الديريفي نتاعها strictement positif. Soit il part de montrer que l'équation f de x égale à 0 admet dans moins 1, 0 une unique solution alpha et que alpha il est encadré entre moins 0,5 et moins 0,4. هنا أكيد تستعمل théorème des valeurs intermédiaires.
في 3 conditions. f نقولوا continue على moins 1 0 l'intervalle اللي خدمنا عليه. f de moins 1 fois f de 0 هي تلقاوها moins 2 fois 1 c'est égal à moins 2 strictement négatif et f strictement croissante sur moins 1 0. هذوما الثلاثه يمكنونيش نقول d'après le théorème de valeur intermédiaire que l'équation f de x égale à 0 admet une unique solution alpha dans l'intervalle moins 1 0. توا في السؤال الاخراني قالنا عطانا كور تاع جي وقالنا هي مصوره وهي ديفيني سور ار جي هذيا قالنا كالكولي ليميت سويفونت. لي ليميت هذوما كيما تلاحظوا هما ليميت دي فونكسيون كومبوزي. نبداو بالليميت الاولى. ليميت تاع جي رون اف دو اكس وقت اكس تون فير بلس انفيني. ديما رون قلنا نرجعوها بارونتيز هي ليميت تاع جي دو اف دو اكس في بلس انفيني. دونك هنا باش نحسبوا الليميت تاع الفونكسيون الداخلانيه ليميت دو اف دو اكس في بلس انفيني. هنا باش قسمت نقول لكم معناتها راهو تشوفوا كيما تشوفوا هنا هذه سي ان سيني بلس. دونك قسمت ليكسبرسيون تاعي بالفورمولا هذه ا بلس بي سور سي هي ا سور سي بلس بي سور سي. نتحصل على جزء في فونكسيون هذيك راسيونيل وهذه اون لي في لا سامبليفيكاسيون خاطر هذه هي تساوي راسين دو اكس كاري بلس 1 فوا راسين دو اكس كاري بلس 1 مرتين. دونك باش نسامبليفيو مع واحده من الفوق منهم تبقى لنا دونك 1 سور راسين دو اكس كاري بلس 1 بلس 2 اكس سور اكس كاري بلس 1. وهذيك الراسيونيل هاكا الراسيونيل ديجا قلت لكم هاكا ليميت 2 اكس سور اكس كاري بلس 1 هي فونكسيون راسيونيل هي ليميت تاع بلو دوغري على بلو دوغري. دونك ابري سامبليفيكاسيون 2 سور اكس تعطيكم 0. بون وعندنا الليميت تاع الفونكسيون اللي لبرا ليميت تاع جي وقت اكس تون فير 0 0 وصلنا له هذايا هنا 0 هذايا وصلنا له هنا مع الفونكسيون اف نعملوا ليميت دو جي في الزيرو. نلقاو هذيك باش تحسبوها تحطوها ايكال جي دو زيرو. علاش؟ خاطر جي كونتينيو في الزيرو. يعني ناكد عليها ليميت تاع جي دو اكس وقت اكس تون فير زيرو سافا ايتر ايكال ا جي دو زيرو خاطر جي كونتينيو اون زيرو. من الجرافيك تقراها تقول جي دو زيرو ايكال ا موان 2. باين بعد باش نستخلصوا انه ليميت تاع جي رون اف دو اكس لورسك اكس تون فير بلس انفيني هي الريزولتا الاخرانيه هذيك موان 2. فوالا دونك هذا هو. Question B, قالنا calculer limite de f rang g de x وقت x tend vers moins l'infini. كيف هذه fonction composée rang نرجعوها parenthèse. نحسبوا الليميت تاع الفونكسيون الداخلانيه في الموان انفيني دونك جرافيكمون نلقاوها بليس انفيني ونحسبوا الليميت دو اف في البليس انفيني باستعمال الاكسبرسيون المناسبه نلقاوها ايكال 0. دونك هنا الليميت تاع اف رون جي باش تكون هي الليميت فينال هذيك 0 هي الليميت تاع الاكسبرسيون اف رون جي دو اكس. Ensuite, il demande de calculer limite de f rangée de x lorsque x tend vers plus infini. C'est égal limite de f de g de x وقت x tend vers plus infini. Donc, نحب نحسبها نحسبوا ليميت على الفونكسيون الداخلانيه g de x في plus infini c'est égal à 1. هذه نحسبوها جرافيكمون ومن بعد نعملوا ليميت de f في 1 باستعمال الاكسبرسيون المناسبه نلقاوها ايكال راسين 2 plus 2 sur 2 وهكا تجي ليميت تاع f rangée de x lorsque x tend vers plus infini. الليميت طلبها منا هي راسين 2 plus 2 sur 2. Et voilà. تكونوا استفدتوا من التمرين هذايا وفي لقاء آخر إن شاء الله.